توقعات عام 2024 ولكن ليست بتوقعات للمنجمين. تحليلات وضعها مفكرون قبل أكثر من 50 عاماً. كارثة وانهيار لفرنسا وأوروبا. النقص الهائل في عدد سكان روسيا. والازدهار العلمي يقتل أمريكا. توقعات غالبيتها بانت أمامنا ملامحها جلية، وبعضها قد يكشفه لنا المستقبل قريباً. في عام 1975 كتبت رواية عنونها المفكر الفرنسي ب2024، رواية زج بها تنبؤاته حول هذه السنة التي ما لبثنا نخطو أول أيامها. فترى هل يمكن أن تصدق تنبؤاته؟ عزيزي المشاهد، نحن نسعى لنصلك بالعالم من جميع زواياه، فلا تنسى الاشتراك بالقناة والمرور علينا بآرائك في التعليقات. بينما يلجأ الكثيرون إلى التخييل والتنبؤ والاقتداء بأحاديث المنجمين، يستند البعض الآخر وهم قلة قليلة على استنطاق الأرقام واعتماد التحليلات المنطقية التي عادة ما يكون هامش الخطأ فيها قليلا، أو على الأقل حتى إن لم تسقط كل الفرضية بقي جزء منها ثابت صحيح قابل لإعادة البناء وتوليد الأفكار من جديد. بالرجوع إلى الماضي والبحث عما قيل عن السنة المقبلة، وجدنا رواية للكاتب والروائي والصحفي الفرنسي جان ديتور، وهو عضو بالأكاديمية الفرنسية وصاحب الأعمدة الساخرة واللامعة في أرقى الصحف الفرنسية. ولد ديتور في 1920 وتوفي سنة 2011، وروايته المثيرة للجدل كتبت عام 1975، أي قبل حوالي نصف قرن من هذه السنة. وقليلة هي الروايات التي تختار لعناوينها أسماء تدل على السنوات، وربما لو طرحنا أمثلة لاستحضرنا فقط مثال رواية 1984 للكاتب البريطاني المعروف جورج أورويل. وجان ديتور في مشروعه التخيلي التنبؤي اعتمد على معرفته الواسعة بالتاريخ والأدب وخصوصا السياسة، التي كان له فيها خبرة كبيرة اكتسبها عندما كان مقاوما للاحتلال الفرنسي لفرنسا، وكذلك عندما اعتقل، ومن ثم نجح في الهروب من بطش الاحتلال. وربما قد تكون روايته ومجموعة توقعاته ل 2024 التي وضعها حينها قد بنيت على أساس تلك المعارف والخبرات التي لديه. تنبؤات ما قبل 50 عاما. من بين ما جاء في رواية ديتور أو تلخيصا لما كتبه، هو أنه في عام 2024 سنكون قد انتهينا من صناعة عالم من العجزة، عالم مختلف تماما ومشهد قيامي صورته الرواية منذ السبعينات، صور بها باريس العاصمة الفرنسية وقد باتت شبه مهدمة بعد كارثة عظيمة حلت بها. وقيل أن باريس في الرواية ترمز إلى أوروبا قاطبة. ولا يفوتكم اليوم ما تمر به الدول الأوروبية من مشاكل وعثرات اقتصادية وسياسية قد تجعلها مستقبلا قريبا من المشهد الذي صورت الرواية. مدينة للأشباح مليئة بالركام وعماراتها التاريخية متهدمة. وفي أوروبا 2024 لم تعد توجد وسائل نقل، وتحولت مواقف السيارات في الطوابق السفلى إلى مقابر، وحتى الجامعات باتت مجرد مساكن للمسنين العجزة. باختصار فقد اندثرت مظاهر الثقافة كلها من أوروبا. وإن الدمار في مدن العالم هذا ليس دمارا بالمعنى المادي الصرف، وإنما دمار على المستوى الرمزي والأخلاقي والمعنوي. في فصل آخر تتحدث الرواية عن نقص عدد سكان الأرض بسبب سياسات اعتزال الإنجاب، أو تحديدا رفض النساء الإنجاب، وهو ما عبر عنه الكاتب بالتوجه نحو النهاية الحتمية، أي الموات البطيء. وشريحة العالم باتت لا تتألف إلا من كبار السن والضعفاء لا غير. وتعتبر مسألة التأكيد على الأعمار هنا أساسية، ذلك أن الموضوع المطروق يتعلق بالولادات وإنتاج الأجيال، وبالتالي المقارنة بين ما كان عليه الأمر من بهجة وما سيصير ويتحول إليه العكس مستقبلا. الازدهار يقتل أمريكا. العلم قاتل.
هكذا رأى الكاتب عام 2024 العام الذي تسيطر فيه فئة الشيوخ، وذلك بعد أن قتل الازدهار العلمي أمريكا وتقلص عدد سكان الاتحاد السوفيتي، أو ما يقصد بها في الرواية روسيا حاليا. وفسر ذلك في الرواية بأنه يرجع إلى ارتفاع الوفيات بسبب الموت إرهاقا جراء العمل الإجباري. كما توقع الكاتب انقراض سكان الصين التي ستكون سياسة الطفل الواحد سببا مباشرا فيها، وهي السياسة الاجتماعية التي سنها الحزب الشيوعي الحاكم. وبذلك نكون قد مررنا من كوكب الشباب إلى كوكب المسنين. ومن المشاهد الساخرة التي صورها جان ديتور هو مشهد تخيل فيه رئيس فرنسا المحتمل وهو يصرخ بأن البلاد مع وجود هذه الحالة أصبحت دولة راشدة، وأن ذلك يجب أن يكون مصدر سعادة قصوى. وهنا يبلور الكاتب فكرة أخرى مفادها أن الرشد يعني تقلص الحياة، وهو كذلك مرادف لعدم تجديدها بأفكار غير أفكار الراشدين الذين اعتبرهم سببا في الدمار لكونهم منعات فسادا في العالم بأنانيتهم المتعالية التي لم تتسبب إلا بالحروب الكبرى والمعارك الأصغر في كل حدب وصوب. كل ذلك نتج عنه عالم منحط قذر مليء بالتفاهة في كل شيء، ليستنتج في النهاية أن هذه الصورة هي القدر الإنساني سنة 2024، والذي جعل المحللين يصفون الرواية وكاتبها بالغير الرحيم على الإطلاق، بل جد متشائم، حيث نجده يقول في الرواية: الحياة الجنينية التي عشناها هي الرقة المرة، لم تكن مصنوعة من القبول أو الحب، بل من التفاهة، والتي استقرت في علاقات الإنسان بأخيه الإنسان الذين لم يعد لديهم ما يكفي من القوة ليحبوا بعضهم ويكرهوا بعضهم أيضا. صار العالم منحطا يتحكم فيه قتل الناس لبعضهم أو التضحية بالنفس. أليس هذا جحيما حقيقيا؟ تنبؤات أم تهيؤات؟ في نهاية المطاف تبقى تنبؤات ديتور مرعبة من النواحي كافة، وقد تكون فصول الرواية قد انحازت أكثر للتخيل وتصور عوالم سوداء، وكذلك طغيان شخوص ممسوحة الطباع وبلا طموح ولا حماس، مما يجعل حبكة الرواية أقرب منها للخيال من توقعات للعالم الحالي. ولكن الأساس هناك نقطة ذكية لعب عليها الكاتب، ألا وهي السخرية، حيث إن فكرة المغالاة في البحوث العلمية والتكنولوجية المتسارعة، وهو فعلا ما نمر به حاليا، من شأنه أن يدفع بالمزيد من التقدم إلى الأمام، وبالتالي التسبب في دمار البشرية نتيجة لإهمال الجانب التربوي والأخلاقي الذي تجسده قيم العائلة وتلاحم أفرادها. ويرى ويلاحظ في الدول المهيمنة المذكورة في الرواية تزايد التنافس في مجال البحث العلمي، وتحديدا في مجال تطوير الأسلحة، ومنها سلاح الدمار الشامل الذي يستخدم في حروب تندلع هنا وهناك. وهذه الدول هي التي نراها اليوم تتناقص مواليدها وتسعى من خلال التشجيع على الهجرة إلى المحافظة على تركيبتها الديمغرافية البشرية. إن المثير في رواية ديتور ليس التوقعات، بل الأسئلة التي سبقتها في حد ذاتها، حيث تدل على أن تلك الفترة من السبعينات كانت هناك عقول تضج بالهواجس الكبرى والأسئلة التي تعبر عن كمية كبيرة من القلق نتج عنه رواية تمثل ناقوس إنذار للخطر العظيم المحدق بالإنسانية. والتغيرات التي أشار إليها الكاتب حاضرة بقوة في عصرنا هذا، وستظهر أكثر ما بعد سنة 2024. رواية 2024 ليست بتنبؤات منجمين بقدر ما هي عمل يؤدي إحدى وظائف الكتابة والكتاب، وخصوصا في الأدب المؤسس على الديستوبيا، أو ما يعرف بالأدب القائم على مجتمع خيالي فاسد أو مخيف وغير مرغوب فيه، يتم من خلاله نقده الواقع وطرح الأسئلة الوجودية. وأنت، هل لديك عناوين لروايات أو مؤلفات مشابهة تنبأت بالمستقبل؟